اتولد في إحدى قرى محافظة القليوبية في مارس 1882. هو الأستاذ محمد فؤاد عبد الباقي صالح محمد صائم الظهر. بعد ولادته مباشرة اترقى والده في عمله واتنقل إلى القاهرة، ونشأ في حي السيدة زينب، وبسبب عمل والده سافر مع الأسرة للسودان، ولكن الأسرة سابت السودان بعد فترة قصيرة ورجعوا لمصر واستقروا في أسوان. درس بمدرسة أسوان الابتدائية، وتوفت والدته في طفولته، وبعد سنة ونص من استقرارهم في أسوان انتقلت الأسرة للقاهرة، وانتقل مع والده وأخته من سكن لسكن بين أحياء العباسية وبولاق والبغالة، ودخل مدرسة عباس الابتدائية وفضل فيها لغاية امتحان الشهادة الابتدائية سنة 1894، لكنه لم يوفق في الحصول عليها بسبب أنه رسب في القسم الفرنسي كله بالمدرسة، وعرف طريق المكتبة مبكرا، وكان بيزورها بشكل مستمر، وكان بيطلع على الكتب ويستعين بها في دراسته وتنمية فكره. بعدها دخل مدرسة الأمريكان في حي الأزبكية سنة 1897، وكان عمره وقتها 15 سنة، وما قدرش ينتظم في دراسة رسمية مألوفة، لأنه كان بيدرس دراسة حرة على حسب هواه ورغبته واستعداده. أصبح الأستاذ محمد فؤاد عبد الباقي مؤهل للعمل الجاد في سن مبكرة، وظهرت قدراته العلمية والتنظيمية الفذة بصورة واضحة، ولمع نجمه في هذه الوظائف وهو لسه في بداية شبابه. واللي ساعده على الظهور المتميز ده ثقافته الواسعة وتكوينه البدني المميز، وكان معروف عنه انه بيقول شعر من صغره. اشتغل في مهنة التدريس في بعض المدارس الحرة والمدارس الحكومية. سنة 1899 اشتغل بمركز تلا التابع لمحافظة المنوفية مدرس للغة العربية في مدرسة جمعية المساعي المشكورة، وبعدها بفترة اشتغل ناظر في أحد مدارس قرى الوجه البحري، وفضل في الوظيفة لمدة 2.5 سنين، وبعدها اشتغل مدرس في مدرسة تانية لمدة سنة واحدة بس من سنة 1903 لحد 1904، وبعدها اشتغل في المدرسة التحضيرية الكبرى بضرب الجماميز سنة 1904. لما أعلن البنك الزراعي عن وظيفة مترجم للغة الفرنسية، اتقدم لها الأستاذ محمد وتعين في البنك بتاريخ 30 ديسمبر سنة 1905، وتقريبا ارتاح للوظيفة الجديدة، عشان كده فضل فيها فترة طويلة لحد 3 أكتوبر 1933، وده اداله فرصة انه يقضي وقت اكتر في القراءة ومطالعة امهات كتب الادب العربي والفرنسي، وقدر يكون صداقات مع اعلام عصره في وقتها. وبعد ما صفى البنك الزراعي اعماله، اتفرغ للانتاج العلمي واشتغل محرر في مجمع اللغة العربية، وافتتح دار للنشر الاسلامي وفضل يديرها فترة طويلة، وكان عضو في اللجنة الاستشارية للمجامع العلمية للمستشرقين، وده اداله فرصة انه يندمج في التأليف. اتجوز الأستاذ محمد فؤاد عبد الباقي في حياة والده سنة 1910، وربنا رزقه ب3 ولاد وبنتين. ومن الحاجات الطريفة إن والده اتجوز في آخر عمره وربنا رزقه ببنت كانت الأخت غير الشقيقة للأستاذ، وهو قام برعايتها بعد وفاة والده سنة 1921، وعمرها ما كانش تجاوز السنتين. انطلق الأستاذ محمد فؤاد عبد الباقي في خدمة السنة النبوية في وقت ما كانتش بتلاقي الاهتمام اللي تستحقه، وقابله في الموضوع ده بلاء حسن، سواء عن طريق التأليف فيها أو تخريج أحاديثها. ولعل أهم ما أخرجه لنا كمسلمين المعجم المفهرس لألفاظ القرآن الكريم، المعجم المفهرس لألفاظ الحديث النبوي الشريف، معجم غريب القرآن، فهرس موطأ الإمام مالك، سنن ابن ماجه، صحيح مسلم وأضاف إليها شروحا. كمان ترجم مفتاح كنوز السنة عن الإنجليزية خلال دراسته لها، وتفصيل آيات القرآن الحكيم عن الفرنسية. وكمان أشرف على تصحيح محاسن التأويل 17 جزء لجمال الدين القسمي، وشواهد التوضيح والتصريح لمشكلات الجامع الصحيح لابن مالك، وتصحيح وترقيم الجزء الثالث من جامع الترمذي. أعمال زي دي ما كانتش هتشوف النور لو مش وراها صبر شديد وعزيمة قوية ودقة متناهية وحياة منضبطة وتوحيد للهدف وتجرد وإخلاص، ودي كانت حياته، وده اللي وضحته بنت أخوه الكاتبة الأدبية نعمات أحمد فؤاد في تصورها عن حياة عمها، وقالت: وحياة الرجل الخاصة تدخل في باب الغرائب، فنحن نسميه صائم الظهر، فكان يصوم الظهر كله لا يفطر فيه إلا 2 فقط، هما أول أيام عيد الفطر وأول أيام عيد الأضحى، وطعامه نباتي، وكان يصوم بغير سحور، أي أنه يتناول وجبة واحدة كل 24 ساعة، وكان محافظ في كل شيء، فزيه يتكون من البدلة الكاملة صيفا وشتاء، وكان زاهد في الاجتماعات والتعارف، بيفسر ده وكأنه بيعتذر أن التعرف إلى الناس تقوم تبعا له حقوق لهم والتزامات واجبة الرعاية والوفاء، وليس عندي وقت لهذا، ولا أنا أطيق التقصير فيه لو لزمتني.
وأصدق ما يقال في وصف حياته وإنتاجه القيم والرائع إنه النموذج الأمثل للمجاهد في سبيل العلم، لأنه لوحده قام بعمل تقوم به مؤسسات كاملة، وتمكن بدأبه وصبره من أن ينفذ بدقة شديدة ما تعجز نظم المعلومات الحديثة وتكنولوجيا المعلومات عن تنفيذه إلا بمعونة نخبة كبيرة من القادرين على الفهم والإعداد والبرمجة والتصنيف. وهو عند القراء والمثقفين والمتدينين وطلاب العلم، كما هو عند العلماء المنصفين سيد المحققين في جيله، بسبب ما أتمه من عمل يتصل اتصال وثيق بنصوص العقيدة من القرآن الكريم والحديث الشريف. ولا تخلو مكتبة مثقف مسلم من واحد من آثاره اللي أفنى حياته في سبيلها. وكمان ده ينطبق على المكتبات العامة، لأن مفيش مكتبة علمية لا تخلو من عدد من مؤلفاته اللي بتحتل المكانة البارزة في قسم المراجع من أي مكتبة علمية. وهو باختصار العالم الذي لا يستقيم العلم من دون الاستعانة بجهده، وصاحب المؤلفات التي لا تزال تحتل المكان الأول فيما يسميه العلماء مراجع منضدة الكتابة، بحيث يستحيل على أي باحث مجتهد أن يتم مقال علمي في اللغة أو الأدب من دون الاستعانة بمرجع مما أتمه هذا العالم الجليل الدؤوب. وربنا أطال في عمره لحد ما بلغ العقد التاسع، وفضل متمتع بصحة موفورة ونشاط لا يعرف الكلل، وحياة منتظمة أعانته في إنتاج أعماله. وربنا بارك له في الكتب، فانتشرت كتبه شرقا وغربا وعم الانتفاع بها، وفضل يؤدي رسالته لحد ما توفاه الله سنة 1967 ميلادي الموافق 1388 هجرية، رحمه الله. تمت بحمد الله.